كثرت ذنوبي يا رسول الله، وثقل الحمل على قلبي الضعيف، لكن حين أتذكر عفوك أجد باب الأمل لا يزال شريف. أنا عبد ضعيف مكسور، لكن حبك في قلبي عظيم. إن نظرت إلي بعين الرحمة بان، غفرت ذنوبي يا كريم. يا الله صل وسلم على نبيك الرحمة المهداة والنعمة المستاهة. يا مدينة الحبيب اشتقنا لترى